نعم استاذ. لا عفوا ولا شيء. لا ما شاء الله مشرقة اليوم. ها وهي touch wood. تفضلي. مبين انك منيحة كثير، بس ومع ذلك السؤال التقليدي نفسه، كيفك؟ منيحة. اخبارك؟ مثل العادة، جاييني عريس. هلا كل ما شفتك بدك تقولي لي جاييني عريس؟ شو اعمل يعني؟ انت عم تسالني شو اخبارك وانا هي هي اخباري. شو زعلنا؟ لا ما زعلنا، بس يعني. كملي، يعني شو؟ يعني ليش التشكيك؟ ابدا ما في تشكيك، واكيد انت صادقة. طبعا صادقة، بس يعني شو بدي اعمل؟ هذا اللي عم بيصير معي. اعملي اللي بيريحك. شو قصدك؟ قصدي واضح، كل اسبوعين ثلاثة بيجيكي عريس، فاكيد رح يجي واحد منهم ظريف وابن حلال، فشو ناطرة؟ اها. لا ما بدها اها، ولا تقلبي لي اياها لزعلي. امرك.